السلام عليكم البنات، كي لاباس عليكم؟ مبروك عواشركم. كي درتو مع تمار ديال العيد؟ الحمد لله بنادم حمد الله ربي وشكرنا بهاد النعمة. ندير معكم العطريه هنايا. paquet درتها، بدا بال paquet بعدا هي الاولى، ما درتهاش كامله، نقصت منها واحد شويه. والله لا سمحوا لي ما بينتش معكم مع العطريه من الاول. درت معلقه ديال قزبر، معلقه ديال عطريه ديال اللحم، معلقه ديال البزار مع مراش، معلقه ديال سكينجبير، معلقه ديال الخرقوم عرق، صافي، وكاس الماء. هادشي اللي درت. نكون يا ربي ما نسيت لكم حتى حاجه. صافي، الزيت ما درتوش. علاش الزيت ما درتوش؟ حيت الزيت ملي تديريه ما تيخليكش اللحم تيشرب العطريه. صافي، بحال هكا. صافي، بيتو ليلة كامله. صافي، ندهنتو مزيان بالعطريه، شارب العطريه. شوفي تبارك الله كي تتبان نيت شارب العطريه. من بعد صافي غنغطيه ونخليه حتى الصباح، عاد غنشروه. نتوما تتابعوا معايا كيجي. صراحة تيجي شارب العطريه مزيان بلا زيت، تيجي زوين. ايوا ها هما كي الصباح صراحة فن والله. الاولين بحال تقولي طيب، صراحة زوين. ها هو بعد ما صافي، دابا غنشرو. اش البنات كي تيجي دابا ما فيهش الزيت، ما درتش فيه النقطة ديال الزيت. الزيت حتى في الطياب الزيت ما يخليش يشرب ديك، ما يشربش العطريه. صافي البنات، ها هو قديد. انا ما درتش بزاف، درت غير شويه، غير ضروري. في العيد خاصك ديري شوية القديد وصافي. الا ما درتيش القديد راه بحال ما عندكش العيد. تيكون في ديك البنه زوين صراحه. انا بعدا تيحمر.